السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الطلبة والطالبات، فمرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنحاولوا إن شاء الله نخدموا فيه الإكزيرسيس في موديل ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. كيف ما كتلاحظوا عندنا إكزيرسيس. أول ملاحظة عطاها لنا هنايا قالك أغوندير لي كالكيل ألا كاتريام ديسيمال. دونك غناخدو يعني 4 ديال لي شيفر مورا الفاصلة. La répartition des employés d'une entreprise selon le nombre d'enfants est donc par le tableau suivant. هنا في الطابلو عندنا فيه لي موداليتي و ليفيكتي. لي موداليتي هنايا هما نومبر دونفون عندنا من 0 حتى 5 ومن وفي ليفيكتي عندي نومبر دومبلوي. Alors, la première question يعني تعطينا في هذا l'exercice هو قالك calculer les fréquences et les fréquences cumulées croissant. دونك حنايا غنصايبو الطابلو ديالنا ونحسبو فيه. اول حاجه نحسبو لا فريكونس، ابري غنشوفو لا فريكونس كيميلي كرواسون. دونك على بركه الله نطراسيو الطابلو ديالنا. انا ديجا طراسيت الطابلو هو هذا. دونك عندي هنايا لي موداليتي هما هادو، وعندي ليفيكتي اللي هي ان اي هي هذه، وهذه لا طاي اللي هي 600. قال لك كالكولي لا فريكونس، هذه هي لا فريكونس اف اي. وشو ديجا شفنا العلاقه ديال لا فريكونس اللي هي ان اي سير ان كبيره، يعني ان ديال لا طاي توتال. دونك شنو كنديرو 98 سيغ 600 كتخرج لي هي 0.1633. كذلك 232 على 600 كتعطيني هنايا غتعطيني 0.3866 6، يعني من هنا كتكون 666. دونك شنو غنديرو في هذه الحاله باش في الطوطال اللي خرج لنا واحد؟ كانت عندي هنايا 6 كناخدو بما ان ديك 6 يعني كبر من 5، دونك كنزيدو واحد لهادي كتولي 7. دونك 0.38 7. ونفس الشيء بالنسبه لي فالور الاخرين. دونك في الطوطال ديالي ضروري كتلقى واحد اولا 0.99، يعني النسبه القريبه لواحد. هنايا الاف كيميلي كرواسون، يعني لا فريكونس كيميلي كرواسون. لا فريكونس كيميلي كرواسون كناخدو لا بروميير فالور في لا فريكونس كنحطوها هنايا. دونك عندي 0.1633 غنحطوها هنايا كيف ما هي 0.1633. ابري غنديرو 0.1633 نزيدو عليها لا دوزيام فريكونس في لا دوزيام موداليتي اللي هي 0.38 7 غتخرج لي هي 0.55. دونك 0.55 هنايا غنزيدو عليها 0.1983 0.55 بليس 0.1983 غتخرج لي هي 0.74 83. 0.74 نزيدو عليها 0.14 17 بليس 0.14 17. دونك غتعطيني هي 0.89 بليس 0.083 هي 0.97 3 بليس 0.67 0.67. دونك هنايا غتعطينا 0.99. دونك ما غاديش نجيو ندير هنا 0.99، دونك غدير واحد، لان الى سواء عطاتك 0.99 او لا واحد، دونك القيمه اللي قريبه من واحد فقط. الوغ هنايا كنكتبو او بليس، ما كنديروش طوطال لا، ديجا شرحناها في الفيديوهات السابقه. دونك احنا حسبنا لا فريكونس وحسبنا لا فريكونس كيميلي كرواسون. عندنا لا دوزيام كيستيون شنو هو
لو دوزيام كيستيون في هاد السيري ديالنا. قال لك كالكيلي لي زانديكاتور دو طوندونس سونترال سويفون، يعني لو مود، لا ميديان اي لا مويان اريثميتيك. اول حاجه نبداو بها هي لو مود. دونك اول حاجه نشوفوها هنايا لا دوزيام اللي هي لو مود. شنو قلنا على لو مود؟ كنشوفوا الطابلو ديالنا وبالضبط هنايا في الكولون ديال افيكتي كنشوفوا اكبر افيكتي ومباشره، يعني الفالور اللي كتقابلها في ديك الموداليتي اللي كتقابلها هذيك هي لو مود. دونك حنايا غنديروا دابخي لو طابلو، يعني من خلال الطابلو ديالنا دابخي لو طابلو on remarque que شنو كنلاحظوا ان ماكس يعني اكبر افكتي، ان ماكس شنو كتساوي هي 232. الوغ مباشرة المود ديالنا شنو كيساوي 232. شنو هي يعني لا موداليتي اللي كتقابلو هي واحد. دونك لو مود ديالنا اتيكال واحد. حنا لقينا لا مود بسهولة ما فيه حتى شي صعوبة. دونك ثاني حاجة قال لك كالكيلي لا ميديان. لا ميديان معرفتش واش واضح هادشي. هنايا لا ميديان شفنا يعني كيفاش كنحسبوا لا ميديان و في الكا ديسكري وفي الكا يعني في السيري سامبل وفي الكا كونتيني. انا عندي هنايا يعني الطابلو ديالي عندي هنايا الكا ديال ديسكري. دونك غنحسبوا لا ميديان ديالي في الكا ديال ديسكري. الطريقه باش كنحسبوا لا ميديان في الكا ديال ديسكري كنشوفوا الطابلو وفي الكولون ديال لا فريكونس كيميل كرواسون كنشوفوا 0.5 فين جات، وكنشوفوا يعني الا كانت عندي هنايا 0.5 بالضبط كنشوفوا مباشره يعني كنشوفوا لا فالور يعني اللي كتقابلها في لا موداليتي. الا ما كانتش عندي 0.5 كناخذوا يعني القيمه اللي كبر من 0.5. دونك شنو كتلاحظوا هنايا في لا فريكونس كيميل كرواسون عندي هنايا 0.1633 0.55. دونك 0.5 يعني كتجي لهنايا ما بين 0.1633 و 0.55. دونك غناخدو هنايا 0.55 حيت ما عنديش 0.5. الوغ شنو غنديرو هنايا؟ غنديرو دابخي لو طابلو قلنا شنو عندي 0.5 محصورة ما بين اف 1 و اف 2. الوغ غناخدو يعني القيمة اللي كبر اللي هي الاف 2. يعني الوغ اف 2 شنو كتساوي هي 0.55. دونك لا ميديان ديالي هي لا موداليتي اللي كتقابل لي 0.55 في الطابلو، يعني لا ميديان ديالي هو واحد. لا ميديان اتيكال 1.
هذا هو لا ميديان ديالي. شنو قال لك لا موين اريثميتيك؟ دونك كيفاش كنحسبوا لا موين اريثميتيك؟ لا موين اريثميتيك حتى هو شفنا الطريقه باش كنحسبوا لا موين اريثميتيك. دونك لا موين اريثميتيك عندنا العلاقة باش كنحسبو اللي هو اكس بار اتيكال ان سيغ ان توتال ان كبيرة في الصوم ديال ان اي في اكس اي، يعني ليفيكتيف لا موداليتي هنايا اتيكال ان تساوي ك. هذه هي العلاقة ديال لا موين. شنو كتلاحظوا هنايا؟ ان توتال عندي، ولكن ان اي في اكس اي يعني لا موداليتي في توتال لا سوم ديال لا موداليتي في افيكتي ما عنديش. دونك غنرجعوا للطابلو ديالنا لهذا الكولون وغنديروا هنايا ان اي في اكس اي باش نشوفوا لا سوم ديال ان اي في اكس اي. دونك شنو غنديروا هنا؟ ان اي في اكس اي شنو كدير لا موداليتي في افيكتي. شحال عندي هنايا؟ زيرو في 98 فهي زيرو، واحد في 232 هي 232، عندي جوج في 119 غنحسبوها، جوج فوا 119 هي 238، عندي تلاتة في 85، 3 في 85 هي 255، عندي 4 في 50 هي 200، وعندي هنايا 5 في 16 5 في 16 اللي هي 80. دونك لا توتال هنايا غنديرو 80 بلس 200 بلس 255 بلس 238 بلس 232. دونك توتال عندي هي 1005 هنايا في التوتال. دونك غنرجعو لا غولاسيون ديالنا. دونك انا لقيت لا سوم ديال ان اف اكس اي. دونك لو مويا مباشرة غنديرو هي واحد على شحال عندي هاد ان توتال؟ عندي 600 فوا لا سوم ديال ان اف اكس اي لقيتها هي 1005. هي هذا باش نتأكد. دونك لو موين ديالي اتيكال شحال كيساوي الموين؟ 1005 سيغ 600 كتعطيني هي واحد فاصلة هذا هو الموين ديالي. نشوفو لا تخوازيام كيسيون. لا تخوازيام كيسيون هنايا عندي قال لك كالكولي لي زانديكاتور دو ديسبيرسيون سويفون l'écart type ou l'entendé ou l'intervalle interquartile. غنبداو بليكار تيب. دونك لا troisième l'écart type. لا غولاسيون ديال l'écart type شنو هي؟
الكارت تيب هي هذه إتيكال الجذر ديال الفاريونس. هذه هي العلاقة ديال الكارت تيب. الوغ شنو غنديرو؟ يعني الكارت تيب إتيكال الفاريونس شنو كتساوي هي؟ الفاريونس كتساوي هي إكس ناقص المهم السلب. هذه هي العلاقة ديال الفاريونس إتيكال، هذه غنعوضوها يعني هي واحد على غنديرو بعدها الجذر واحد على إن. دونك إن هي إن توتال يعني إن كبير فوا لا صوم ديال إن إف إكس إي أو كاري ناقص المويان أو كاري. دونك هذه منين غنجيبو هاد إن إي في لا موداليتي يعني جوج. دونك غنرجعو للطابلو ديالنا ونوليو نحسبو إفيكتيف لا موداليتي جوج، نشوفو لا صوم ديالهم يعني واحد و كاري. دونك غنرجعو للطابلو ديالي، هذا هو غنديرو إن إي إكس كاري. دونك شنو غنديرو هنايا؟ ها إكس أو كاري دونك زيرو أس جوج فوا 98 دونك زيرو. عندك هنايا واحد أو كاري في 232 هي 232. عندك هنايا جوج أو كاري في 119 يعني 4 في 119 هي 476. عندك هنايا 3 أو كاري في 85 دونك هي 85 يعني غتعطيك هي 765. وعندك هنايا 4 أو كاري اللي هي 16 فوا 50 غتعطيك 50 فوا 16 اللي هي 800. وهنايا عندي 5 أوكار اللي هي 25 فوا 16 29 16 تعطيني 400. دونك توتال غنلقاو فيه 2673. هذا هو التوتال ديالي. دونك غنرجعو مباشرة للغولاسيون اللي عندي باش نعوض لي كارت تيب إتيكال الجذر. هذه شحال لقيت فيه 2673 على 600 حيت على يعني 2673 على 600 ناقص لمويان ديجا حسبتها هي 1.675 أو كاري. دونك لي كارت تيب شنو كتساوي؟ لي كارت تيب كتساوي نحسبوها مباشرة. دونك غتعطيك هي 1.28. هذه هي لي كارت تيب. ربما نقدر نخطها في لي كالكيل، ولكن الأهم هو كيفاش يعني لي غولاسيون كيفاش دير تحسب. شنو مطلوب مني هنايا اخر؟ لي كارت تيب و لونطوندي. دونك لي طوند العلاقة ديال هذه ساهلة او إتيكال إكس ماكس موا إكس. دونك كنشوفو أكبر موداليتي ونقسم منها أصغر موداليتي. دونك غنرجعو للطابلو ديالي، هذا هو الطابلو. أكبر موداليتي هنايا شحال عندي؟ هي 5 ناقص 0 دونك إتيكال هي 5.
هي 5 ناقص 0 إيكال 5. قالك أخيرا قالك لانترفال انتركارتيل. الانترفال انتركارتيل حتى هادي ساهلة ماشي شي حاجة صعيبة. انتركارتيل دونك شنو هي العلاقة ديالها؟ عندك هنايا إتيكال هي K3 موان K1. هذه هي لا غولاسيون ديالها. أول حاجة غنبداو بها حنا يعني نحسبو K1 أبخي نحسبو K3 وديك الساعات عاد غنبقاو لانترفال ديالنا انتركارتيل. دونك غنكملو. أول حاجة نحسبو K1 on détermine K1. دونك K1 يعني كيما كنعرفو K1 شنو كتساوي، يعني كتمثلنا هي 0.25 أولا 25%. دونك منين غنحددوها من لو طابلو. دونك غنديرو اون ديتيرمين K1 بوغ دونك غنمشيو للطابلو ديالنا ونشوفو 0.25، ولكن هنايا ما عنديش 0.25، عندي 0.1633 اولا 0.55. دونك غناخدو 0.55 يعني اللي كبر من 0.25. شنو غنديرو دابخي يعني لو طابلو، يعني من خلال الطابلو ديالنا ما لقيناش ونابا لي اف اي تي 0.25. دونك شنو غناخدو القيمة اللي كبر نابخوند اف اي يعني القيمة اللي كبر لا بليس دي باسون 0.25. دونك يعني القيمة اللي كبر من 0.25 اللي هي اف ديو لقينا فيها 0.55 هي الطابلو ديالنا.